كان يا ما كان في قرية صغيرة، كان يعيش فيها صبي صغير. كان كسولا جدا، وكان معتادا على المماطلة، وكان دائما يؤخر عمله ومهمته العاجلة، وكان ضحية المماطلة نتيجة لذلك، حيث كان يتخلف عن أي دراسات أو مجالات أخرى من مجالات العمل. حياته مقارنة بأصدقائه وزملائه في الفصل كانت سيئة جدا. أخبرته أسرته ومدرسوه عدة مرات أن يقدر وقته، لكنه لم يستمع إلى نصائحهم ولم يهتم بمستقبله، وأضاع وقته في الأمور القبلية. وفي أحد الأيام وصل رجل عجوز حكيم مشهور إلى مدينتهم. كان معروفا على نطاق واسع بحكمته وتعاليمه، وأراد الكثير من الناس مقابلته والتعلم منه. وقرر الشاب أيضا الذهاب لرؤية العجوز على أمل أن يحصل على بعض النصائح للتفوق على أصدقائه في كل مجال من مجالات الحياة. عندما وصل إلى المكان الذي كان الحكيم يقيم فيه، انتظر. عندما جاء دوره اقترب من العجوز الحكيم وقال: سيدي، من فضلك ساعدني، أنا فاشل في حياتي، أنا متخلف عن أصدقائي وزملاء الدراسة في كل مجال، أريد أن أتفوق عليهم جميعا وأكن الأفضل، من فضلك أخبرني كيف أفعل ذلك. فنظر العجوز إلى الصبي الصغير بعطف وقال: يا طفلي، أنت تعاني لأنك لا تقدر وقتك، فأنت تماطل وتضيع لحظاتك الثمينة التي لا يمكنك استعادتها أبدا. دعني أخبرك بأمر قصة يمكنك من خلالها فهم قيمة الوقت. أومأ الصبي بلهفة واستمع إلى قصة العجوز. ذات مرة كان هناك ملك كان كريما جدا ولطيفا، وكان يحب شعبه ويساعدهم دائما في احتياجاتهم. ذات يوم التقى بزميله القديم. كان زميله كسولا وفقيرا جدا، ليس لديه عمل ولا مال ولا احترام. كان دائما يشتكي من مصيره ويلوم الآخرين على مشاكله. تعرف الملك على زميله وشعر بالأسف عليه، فسأله عن حياته ومشاكله. فقال زميله بحزن: أيها الملك، لا أعرف لماذا يقول الجميع عني أنني لا أستطيع فعل أي شيء. حتى عندما أذهب للحصول على وظيفة يرفضني الجميع، وقد أخبرني الجميع بأنني لا أستطيع فعل أي شيء أبدا، ولا أقوم بأي عمل في الوقت المحدد، لا أفهم ماذا أفعل. قال الملك: دعنا نعقد صفقة قبل غروب الشمس، تأتي إلى خزانتي وتجمع أكبر قدر ممكن من الذهب والأحجار الكريمة، سيكون كل ذلك لك. شعر زميل الفصل بسعادة غامرة وشكر الملك، وهرع بغزارة إلى منزله وأخبر زوجته بكل شيء. وكانت الزوجة أيضا سعيدة جدا، وقالت له: اذهب وأحصل على الجواهر الذهبية الآن، الوقت مناسب لك. قال الرجل: لا أستطيع الذهاب الآن، أنا جائع، أعطني الغداء أولا. أعدت زوجته بعض الطعام بسرعة وقدمته له. تناول غداءه ببطء وعلى مهله، معتقدا أن لديه متسعا من الوقت للحصول على الكنز. بعد الانتهاء من غدائه شعر بالنعاس وقال: يجب أن آخذ قيلولة، سأذهب إلى الخزانة بعد أن أستيقظ. استلقى على سريره وأغمض عينيه،
وظن أنه سينام لبعض الوقت، لكنه نام لمدة 2 ساعات. وعندما استيقظ رأى أن الوقت متأخر بعد الظهر. التقط بعض الحقائب واتجه نحو خزانة الملك. في طريقه كانت الشمس مشرقة وشعر بالحرارة، فقال: أعتقد أنه يجب أن آخذ قسطا من الراحة تحت شجرة ثم أتقدم للأمام. جلس تحت شجرة ليستريح. كان النسيم لطيف يهب وكان الطقس لطيفا. بمجرد أن جلس للراحة نام مرة أخرى، واستمر في النوم لمدة 4 ساعات أخرى. وعندما استيقظ رأى المساء يقترب والشمس على وشك الغروب. نهض مسرعا وبدأ بالركض نحو القصر. بعد مرور بعض الوقت وصل أخيرا إلى القصر، لكنه كان بعد فوات الأوان. غربت الشمس وأغلقت بوابات القصر قبل أن يتمكن من الوصول إلى هناك. وكان الرجل الكسول يقف هناك بخيبة أمل، فقد أضاع فرصة الثراء لأنه لم يقدر وقته. وأنهى العجوز القصة ونظر إلى الصبي. كان الصبي عاجزا عن الكلام. أدرك خطأه وشعر بالخجل. أشرقت عيون الشاب بالفهم، فشكر العجوز على توجيهاته ونصائحه. لقد فهم أن الوقت ثمين ولا ينبغي إضاعته. أدرك قيمة الأشياء التي تهم حقا بالفعل. كان عليه أن يهتم بوقته والأمور التي تهم حقا، ويتخلى عن الارتباطات الأخرى وإضاعة الوقت ويحتضنها تماما، مثلما أصبح التيار الذي يحتضن رحلته. منذ ذلك اليوم فصاعدا أصبح الشاب جادا ومثابرا لتحقيق أهدافه. مع مرور كل يوم توقف عن المماطلة وتخلص من تضييعه للوقت، وتعلم أن يصبح أكثر إنتاجية ونجاحا، وبدأ قلبه يمتلئ بالامتنان، وأصبح أيضا أكثر سعادة وأكثر احتراما من قبل أصدقائه وعائلته، واستقر داخله إحساس جديد بالسلام. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سنجد أن الوقت مثل الذهب، فهو أثمن شيء لدينا. ليس لدينا سوى كمية محدودة من الوقت في حياتنا، ويجب أن نستخدمها بحكمة وإنتاجية. فلا يجب أن نضيع وقتنا في أشياء لا تهم، بل نركز على الأشياء التي نفعلها. يجب ألا نؤخر أعمالنا ومهمتنا، بل نقوم بها في الوقت المحدد وبجودة. هناك مقولة شهيرة: إذا كنت تقدر وقتك فإن الوقت سوف يقدرك، ولكن إذا أفسدت وقتك فسوف يدمر الوقت حياتك بأكملها. يمكننا تحقيق أي شيء في الحياة باستخدام وقتنا بحكمة، ولكن إذا أضعنا وقتنا سنفقد فرصنا ونندم لاحقا. تعلم قيمة دقيقة واحدة من مسافر فاته قطاره، وتعلم قيمة سنة واحدة من طالب رسب في امتحاناته السنوية. أولئك الذين يقدرون وقتهم يمكنهم إنجاز أي شيء في حياتهم، ولكن أولئك الذين لا يقدرون وقتهم يصبح الفشل في حياتهم. إذا كنت تريد أن تفعل شيئا ما في حياتك فلا تكن كسولا ومماطل في عملك، وإلا فسوف تندم يوما ما. لذلك استخدم وقتك دائما بحكمة، واستمتع بلحظات صغيرة مع أصدقائك.
لن تحقق أهدافك وأحلامك فحسب، بل ستعيش أيضا حياة أفضل.